عسلامة يا جماعة، أني بشرى، واليوم باش نحكي لكم كيما تفاهمنا على ال période de révision. ال période de révision تنجم تكون overwhelming على الرجولية، كل ما زدت طويل كل ما زدت تركب لك stress. يعني من الاول تبدا تقول واو عندي 3 جمعات نجم نعمل فيهم كل شيء، بعد كيف يجوا 3 جمعات هذوكم you're like هاد نرجع نقرا. بالحق اني مازالت لي توا جمعه cours، I'm like no، زيدوني زيدوني كرات، نحب نزيد نحفظ، نحبش نحبش نعدي. عاد قلت علاش ليه ما نتقاسمش الخوف نتاعي وال doute نتاعي في روحي مع العباد؟ but don't worry because together we can nail it. اول conseil باش نعطيه لكم هو ne faites pas un changement radical في ال période de révision. يعني les habitudes نتاعكم الكل اللي عملتوهم عام كامل استحفظوا عليهم. par exemple اذا كنتم le genre de personnes اللي تقراو les cours la plupart du temps sur papier والا sous format numérique على ال PC نتاعكم ولا حاجه، اقعدوا اقراو les cours بال manière هذيك. اذا كانكم مستانسين من اول عام تمشيو تقراو وتريفزو في ال bibliothèque، امشوا لل bibliothèque. اذا كانكم مستانسين بالقرايه في الدار، اقعدوا اقراو في الدار. اذا كان عاملين un groupe d'amis من اول عام تتلموا مع بعضكم تقراو مع بعضكم dans un café culturel par exemple ولا حاجه، اقعدوا اقراو وريفزوا مع بعضكم. globalement استحفظوا على les habitudes نتاعكم باش في ال période de révision ما تقعدوش vous vous adaptez من الاول وجديد et vous cheminez كيما بديتو من الاول. ثاني حاجه، faites un plan global نتاع ال période de révision نتاعكم قبل ما هي تجي اصلا. ال plan هذايا حطوا فيه كل شيء، ne faites pas l'impasse. راهو généralement ال période اللي عطيوها لكم باش تريفيزو، que ce soit bac، que ce soit معناها examen ات عاديين، راهي en général تكفي. faites tout pour que ce plan prenne compte من les faiblesses نتاعكم، حاجات اللي في معناها عام كامل وانتم مطفينهم مش عاطينهم حقهم. فما toujours des matières اللي احنا نفدوا منهم plus ou moins اكثر من الاخرين، معناها في وسط العام، في وسط ال semestre on a tendance à les négliger، نقراهم في ال cours ما نروحوش ريفيزيون في الدار. اذا كان باش نواصلوا بالطريقه هذه في ال période de révision، enfin باش نلقاو روحنا des matières ça y est presque محاضرين باش نعديو طول طول، alors que des matières بالحق on est nuls. donc la période de révision ça sera notre dernière chance باش نترابيو رواحنا في ال matière هذه، ما نقعدوش نزيدو نرونفورسيو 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 في ال matière الاخرى مهما كان les coefficients، وال matière هذيك نقعدو باقي مطفين عليها الضوء. راهو خاطر en fin de compte اذا كانكم باش تعديو concours كيفي اني ولا باك ولا حاجه، راهو les matières هذوكم c'est ce qui va faire la différence en fin de compte، خاطر les matières de haut coefficient الناس الكل باش تلهي بيهم، الناس الكل باش تحفظهم، الناس الكل باش تريفيزهم، اما اعطيك شكون يتلهي بك ال matière اللي coefficient تاعها نص ولا واحد ويجيب فيها note باهيه. donc اذا كان نتوما vous avez fait l'erreur de négliger ces matières pendant la période de cours، كي تجي révision خاصو لهم une bonne tranche de temps مرة أخرى بقطع النظر على ال coefficient تاعها. بعد ما عملنا هال plan هذا وارتحنا منه، باش نمشيو توا نعملو un plan par jour. اما ما تجيوش من اول révision وتعملوا un plan الجمعتين ولا 3 جمعات اللي قدامكم مرة واحدة وتقعدوا تقراو كيما بلانيتو هكاك. بالعكس، make معناها the plan as you go. par exemple هي ال révision يظهر لي من غير ما نقول لكم ça va inclure معناها حفيظه و révision تاع cours وكل شيء، وزاد خدمه و des annales و des exercices et cetera. par exemple اني حطيت نهار الاربعاء par exemple الصباح je vais faire des annales de physio، ومشيت عملت ال plan تاع نهار الخميس ونهار الجمعة وكلهم معبين هكا بفازات كيما anatomie، histo، et cetera. جيت نهار الاربعاء عملت هال annales تاع ال physio، اني معناها واثقه من روحي، physio ساهله فهمتها كل شيء، bla bla bla. نجي نعطي في ال note نتاعي تاع نلقى 8 ولا 9، واني نهار الخميس والجمعة والسبت كلهم معبيين ب des matières اخرين خاطر ال coefficient نتاعهم اكبر وكل شيء. كيف باش نلقى روحي واخذه ال note هذه؟ نكتشف لاني كنت غالطه في روحي واللي اني مانيش حافظتها ال physio، مانيش فهمتها. نهار الخميس والاربعاء والجمعة pardon والسبت وكل شيء، c'est logique اني نمشي نبدل ال plan تاعي. علاش نقرا ونحفظ صباح وليل في anatomie وكل شيء alors que هذوكم معناها لف لف نجم نخرج منهم، واني عندي هال matière هذه اللي طلعت اني نعمل في plusieurs fautes في plusieurs chapitres، alors que اني ما كانش بالي بروحي ضعيفه فيها. donc خليو ال planification تصير هكا، حطوا نهار خدمه باش تخدموا تو des exercices، des annales، وتشوفوا des exercices types شنو prof اتكم يسالوا كل شيء. كيش تلقى روحك انت فما un chapitre ولا une matière اللي ديما ديما تغلط، ديما ديما معناها تلقى روحك ناسي des notions، تمشي لمنو غدوه تريفز هل ال notions هذوما اللي انت قاعد تغلط فيهم. اقراو، احفظوا واخدموا باش تشوفوا روحكم وين وصلتوا، وهكاك تعملوا. Planification qui est plus pertinente وتعاونكم اكثر باش تركزوا على les points faibles. Et ça me ramène au quatrième point, c'est très important انكم تخدموا les annales كيما قلت, les examens, كل شيء. اني نخدمهم, ما نخدمهمش ال révision, نخدمهم قبل, juste pour avoir une idée على شنو نركز, شنو les notions اللي بالحق البروفات يحبوهم, ديما يسالوا عليهم وكل شيء. وزاده باش نفقد روحي حافظه ولا في وسط معناها ال période de cours. نخلي ساعات par exemple annale ولا حكايه نخدم في période de révision, معناها juste هكا pour زادا m'évaluer, نشوف روحي حاضره باش نعدي ولا لا. اما même si نبدا خدمتهم قبل, نرجع لهم في période de révision, نرجع نشوف غلاطي خاطر نبدا ديما كتبتهم, نرجع نشوف les astuces, نرجع نشوف quelques questions types كيما قلت لكم. والحاجات هذوما باش ما نضيعش برشا وقت période de révision, ديما نحطهم bien classées. Question type ديما فيها couleur ولا حاجه, question ديما نحصل فيها زادا ديما فيها couleur. زاد فما question فيها calcul وبرسمي معناها احنا الوقت ما يخليناش برشا وقت, les examens كل ساعه برك, وفما des examens فيهم 30 ولا 40 QCM, ماكش باش تقعد من الاول وجديد تلقى في ال méthode. Donc هذوكم زادا نحط عليهم فازه ونرجع نشوفهم. Donc tout ce qui va vous aider à passer, à faire vite, tout ce qui vous a bloqué à un certain moment, تعاودوا تشوفوه. اللي تحسوا روحكم لازمكم تعاودوا تخدموا examen خدمتوه معناها في اول العام ولا حاجه ودمرتوه complètement, عاودوا عملوه زاده. Donc voilà, حتى كانكم كيفي معناها تخدموا كل شيء من اول عام وترتاحوا في باش révision شنو نقعد نحفظ كا ونقعد نركز في اموري, ميسالش, عاودوا طلعوا عليهم حتى كانهم مخدومين. Juste حاجه اخرى حبيت نقول لكم الاول ونسيت, راهو ال période de révision, c'est une période pour consolider les connaissances, pour ancrer encore plus شنو انتم حفظتوا, شنو انتم تعلمتوا. Donc essayez de faire en sorte que في وسط, c'est pas le moment pour dire ça, نعرف حتى اخر العام, اما essayez de faire en sorte que تخليوش معناها des retards تاع cours باش تحفظوا اول ما تكتشفوه في ال révision. Ça va pas avoir un effet extraordinaire في ال révision. Juste تذكروا, juste ترسخوا ال connaissances نتاعكم, مش معناها تعملوا اكتشافات, واو ال matière هذه وقتاش قريناها. Bien évidemment, c'est pas réussi. في période de révision ما تقتلوش رواحكم, ما تدفنوش روحكم بالحياة. ارقدوا مليح, كلوا مليح, gardez l'hygiène نتاعكم باهية, اخرجوا تفرهدوا ساعة ولا ساعتين في النهار, ما تقلقش وما تضرش. الساعة اللي خرجتها ولا الساعة اللي عملتها قيلولة ولا ساعتين تفرجتين في فيلم ما همش هما اللي باش يدوبلوك. كيف كيف زادا ال4 سوايع اللي سهرتهم من ماضي ساعة ال4 تاع الصباح وانت 8 عندك examen, ما همش هما اللي باش ينجحوك. ما تغزروش لقرايتكم comme un sprint اللي باش تعملوه في ال période de révision, paf وتجي غادي. اغزرها comme un marathon, من اول العام ابدا اجري واحده واحده لوين توصل. Évidemment اذا كان نحبوا في ال période de révision نوصلوا نقرا ونرقدوا مليح وناكلوا ماكله باهيه ونخرجوا مع اصحابنا ونراو اصحابنا, لازمنا من اول العام واحنا قاعدين نقراو comme il faut pour s'offrir معناه ces plaisirs و ces bonnes habitudes في ال période de révision. اذا كان واحد من اول عام هو néglige ses études, معناها bien évidemment في ال période de révision باش يلقى روحو il est obligé باش يقرا صباح وليل صباح وليل ويفرعس ال système نتاعو الكل. واذا كان فديتو باش تفدو في ال période de révision, اني c'est ce que je fais. Juste imaginez-vous بعد ما كملتو révision, بعد ما كملتو الاكزامانات, وكل soulagement وكل التنفس اللي باش تنفسوه, تنفسوا السعداء, كيفاش هذا كل باش يوفى, شحال زمانات ويجي الصيف ويجي البحر ويجي الشمس ويجي الصحاب ويجي الخرجات ويجي السهريات. و juste معناها imaginez-vous في الفرحه اللي تفرحوها كي تعديو مليح, و imaginez-vous la joie de la réussite, imaginez votre famille. Moi, je m'en sors comme ça في حاجه, نقول voilà, it's worth it, لازمني نكمل نخدم على روحي باش نوصل للحاجه هذه. تخيلوا الراحه نتاعكم من بعد, تخيلوا اللي نتوما باش تكملوا ال révision هذيا في جمعتين 3 جمعات, مش حكايه كبيره, وتعديو في 3 ايام 4 ايام ولا جمعه, ومن بعد يجي الصيف وترتاحوا, بعد 3 شهور تعدوا من جديد. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que je vous ai aidé. كالعادة. Enfin, باش نعطيكم update صغير. الفيديو هذه normalement ça va être le dernier, la dernière. اما خاطر اني بيدي باش نولي باش ندخل نريفز, تقول لكم déjà مازالت عندي جمعة برك. Donc باش نختفي normalement شوية. Voilà, bon courage à tout le monde. J'espère que vous allez passer de bonnes périodes de révision. Faites de votre maximum. Ne lâchez pas. Voilà, إذا كان حاجتكم بيا ولا تحبوا تحكي ولا عندكم أي مشكلة, ابعثوا لي email, ال email ديما نتفقدوا. بعد on se revoit normalement في شهر جوان اذا كان خرجتوا اني حيه من ال concours المحنون هذا. Voilà, c'est tout, je vous aime beaucoup, bye bye.